تخيل أن مخلوقا صغيرا بحجم حبة الرمل يملك نظام إنذار عسكري متطور، وتخيل أن بيتا يبدو ضعيفا جدا لكنه في الحقيقة أعقد مادة بيولوجية عرفها العلم. الأغرب من ذلك أن كتابا نزل قبل أكثر من 1400 سنة تحدث عن أسرار هذه الكائنات بدقة مذهلة، دقة جعلت بعض العلماء يقفون مذهولين. اليوم سنكشف سرين مذهلين: سر النمل وسر العنكبوت، وكيف اكتشف علماء غربيون حقائق علمية مذهلة سبق القرآن إلى ذكرها بقرون طويلة. استعد، لأن ما ستسمعه الآن سيجعلك تنظر لهذه الكائنات الصغيرة بطريقة مختلفة تماما. المعجزة الأولى: لغة النمل. في عام 1960 كان عالم الحشرات النمساوي كارل فون فريش يدرس طريقة تواصل الحشرات، وكان الاعتقاد السائد وقتها أن الحشرات لا تمتلك لغة حقيقية، لكن ما اكتشفه كان صادما، فقد وجد أن النمل يمتلك نظام تحذير دقيق ينقل المعلومات لبقية المستعمرة في ثوان. بمجرد ظهور خطر تطلق النملة مادة كيميائية تعمل كإشارة إنذار، فتتحرك بقية النملات فوراً وتغير مسارها لحماية المستعمرة. لكن المفاجأة الحقيقية أن القرآن وصف هذا المشهد بدقة مذهلة. يقول الله تعالى: حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. تأمل الآية جيدا. النملة حذرت بقية النمل وأصدرت أمرا جماعيا بالاختباء، وهذا بالضبط ما اكتشفه العلم الحديث، أن النمل يمتلك نظام إنذار جماعي لحماية المستعمرة. المعجزة الثانية: دهاء مجتمع النمل. العالم الأمريكي الشهير إدوارد ويلسون أمضى حياته كلها يدرس هذه الكائنات الصغيرة، وكان أكثر ما أدهشه أن مجتمع النمل يشبه مجتمعات البشر المتطورة، فالنمل يمتلك عمالا، جنودا، مزارعين، بل وحتى نظام تنظيم دقيق للعمل. كل نملة تعرف مهمتها بدقة، وهذا يفسر لماذا ذكر القرآن النمل كمجتمع منظم يتحدث ويتحرك كوحدة واحدة. لكن ما سنقوله الآن قد يكون أكثر غرابة، فالكائن التالي ضرب الله به مثلا في القرآن ووصف بيته بأنه أوهن البيوت، لكن عندما بدأ العلماء دراسته اكتشفوا مفاجأة مذهلة. المعجزة الثالثة: خيط العنكبوت. العالم الأمريكي راندولف لويس كان يدرس خيوط العناكب، وكان هدفه معرفة سر قوتها، لكن النتائج التي حصل عليها فاجأت المجتمع العلمي. فخيط العنكبوت أقوى من الفولاذ بالنسبة لوزنه، بل إن بعض العلماء يقولون لو كان لدينا حبل بسمك قلم مصنوع من خيوط العنكبوت فقد يستطيع إيقاف طائرة. وهنا يأتي السؤال الصادم: إذا كان خيط العنكبوت قويا جدا، فلماذا وصفه القرآن بأنه أوهن البيوت؟ المعجزة الرابعة: سر ضعف بيت العنكبوت. العالمة الأمريكية كاثرين كريغ درست حياة العناكب الاجتماعية، واكتشفت حقيقة غريبة: أن بيت العنكبوت قد يكون قويا من حيث المادة، لكن من حيث العلاقات داخله فهو من أضعف الأنظمة في الطبيعة. ففي بعض أنواع العناكب الأنثى قد تقتل الذكر بعد التزاوج، والصغار قد يأكل بعضهم بعضا، أي أن البيت نفسه مبني على صراع وفوضى. وهنا نفهم المعنى العميق للآية: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت
الضعف هنا ليس في الخيط، بل في البيت كنظام كامل، وهذا ما اكتشفه العلماء بعد قرون طويلة. كائنات صغيرة جدا لكنها تحمل أسرارا مذهلة. النمل بنظامه الاجتماعي المعقد، والعنكبوت ببيته الذي يبدو قويا لكن يخفي ضعفا عميقا. كل هذه الحقائق العلمية لم تكتشف إلا في العصر الحديث، لكن القرآن أشار إليها بدقة قبل أكثر من 1400 عام. فالسؤال الحقيقي الآن: هل كان ذلك مجرد صدفة؟ أم أن وراء هذه الآيات علما أعظم بكثير مما نتخيل؟ إذا أعجبك المحتوى وتريد أن نستمر، فاكتب في التعليقات كلمة استمر، وساعدنا بإعجاب واشتراك وتفعيل الجرس ليصلك جديدنا. شكرا للمشاهدة.